عباس الصريفي من اولاد حايب واخوة سيه يسلم على المتابعين والمتابعات واحلى رماش. عبوسي يا رجوك اليوم قول خطار من الخليج العربي، احكي من الخليج العربي. حي الله بن عم الغالي، حي الله المهندس الصريفي، حي الله اولاد حايب اخوة سيه. خابر فايز جاي يدق علي واحنا دا نسوي فيديو. احكي يا اهل، قول جو اهل الخليج. جو اهل الخليج. مضيف من؟ قول مضيف ابوي. مضيف ابوي. وين ابوك؟ هذا ابوي الشيخ. ايه سلم على خطارك ابن الكسرة، على مذنب عيد السلام عيد. قول هلا بخطارنا. حي الله الصرافيين واحلى رماش.